عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ توحشتكم بزاف وعشرة مبروك، كيدخل لكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. وباش ما تمنيتو اليوم عندي لكم واحد المفاجاه زوينه بزاف بالنسبه لي انا، اكبر واوعر واحسن مفاجاه في العالم بالنسبه لي انا. بالنسبه لكم انتم نخليكم الراي ديالكم وانتم معايا الاحباء. رجعت مشيت كنسوي على الشباكيه وعلى سلو الصفوف. بالحق الصفوف كتصاوب شي مؤقتا وديتهم لماما الوالده ديالي. انا كنبغي معلك والوالد ديالي كيبغي بحال باقي غبره وانا ما كنبغيش غبره. قلت لها كي ثلاثه خدي هي مازال غتصاوب السلو حيت ماما كل عام كتصاوب السلو. قلت لها واش تزيدي عليه؟ قالت لي صافي. ايوا صافي هادشي اللي كاين وهذا وصاوبت بعدا ماشي شباكي، صاوبتو شي شباكي، صاوبتو شي سلاليس شي حاجه ولا والو بحالي بحالكم كنغشري بصراحه. هذاك العام كنت صاوبت السانطير وصاوبت الشباكيه وصاوبت السلو، صاوبت صراحه. ما هاد العام ما غنصاوب حتى شي حاجه حيت داك العام كانت بنتي شويه باقا صغيره، ما تبارك الله دابا كبرات ما نقدر نصاوب حتى شي حاجه باسكو شويطينه شويه ياك شيطانه. لا انا مدرقه قالت ما تدرقينيش. اي ولا يعرفوا المهم دخلنا في الصحه والسلامه شهر رمضان، دخلنا في الصحه والسلامه ان شاء الله. اما كتكون حسن النيه هذاك هو احسن حاجه، هذاك هو رمضان. ملي كيكون بنادم داخل وكيقول ناريه رمضان فيه تماره وداكشي ما كيكونش حلاوته. انا دابا ما كيقرب رمضان نجي كنقول واو امتى غادي يجي. هذاك الجو ديالو زوين. اول حاجه كتهناي من غدا ديال النهار كامل الماكله، كتبقاي ديك الربعه ونص الخمسه كتبدا توجدي الشهيوات. فيه الشهيوات هاد العام انا ما كاين شهيوات بزاف، كاين غير شويه حيت بغيت نقص شويه. والله عاصه شي تزادت فيا، كانت فيا 63 دابا فيا 68 ونص. يا ناري يا ناري واش غندير؟ هذا ما كنحط لها كناكل ومع دابا مع فطمت بنتي. بعدين كندير صراحه الحمد لله فطمت قبل رمضان باش ما نتمحنش، حيت كتشدني واحد السخفه واحد الجوع كتمني على حالتي. احسن حاجه فطمه الله يجعل البركه. عام ونص تبارك الله كنت باغا ندير هادشي للعامين ما انا ما قديتش صحيحه على قد الحال وكنشرب الدواء وشحال من حاجه. واش غندير؟ ما يبقاو معايا نخرجكم معايا واحد شويه وانتم معايا. جيت جو زوين هنا الله. شوفوا على غربي راهو الجامع صراحه زوين المنظر الله على الجو. الا شهيت لكم هاد الجليسه كنقريكم بشويه بشويه. غمضوا عينيكم، غمضوا الجو زوين ياك يا ياسين. شوفوا هاي حليوتي مع خليتها في الكفر والسخونيه دابت ليا هادي هانتي راه كلاص ودابت ليا هادي ولكن ماشي مشكل. المهم هي المشاركه ياك ولا لا زوينه ياك. ما ادري عجباتني كيعجبني الفرامبواز مع الشوكولا.